احنا بنقول اللي علينا وانت تعمل اللي انت عايزه. بدينا نعمل جدول دوري للشهور وقلنا ان الشهور دي. اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. هي التيول ليها موسم للانتاج. ايه الاستعدادات اللي بعملها لموسم انتاج التيول؟ عندي النوع الفلاني، هل الكلام ده ينطبق عليه ولا هل في متطلبات لو انا مبتدئ في تربيه طيور الزينه وعملتها الانتاج بيزيد عندي؟ اسئله كتير جدا بتشغل دماغ المبتدئ في تربيه طيور الزينه. كده في الفيديو ده قررت اقول لك كل حاجه عن موسم الانتاج، ازاي بنجهزه وايه الطريقه الصحيحه باقل التكاليف توصل لاعلى معدل لانتاج الطيور. يلا بينا نبدا. اول قاعده عايزك تعرفها معايا في الفيديو دوت هو ان الطيور قادره على الانتاج طول ايام السنه، وده اللي كان بيحصل في البريه او في حياه الطائر في موطنه الاصلي. كان بيقدر ينتج طول السنه، ولكن كان الجو المناسب والوقت المناسب للانتاج بصوره صحيحه بدون اي مشاكل كان بيكون في فصل الربيع. فالطائر كان في فصل الربيع بيكون معدل انتاجه اعلى من باقي فصول السنه. فابتدى الانسان يتدخل في تربيه طيور الزينه، وابتدينا نأسر الطائر دوت بمختلف انواعه، وابتدينا نربيه في المنازل وفي الاقفاص وفي المزارع. فابتدى المناخ العام للطائر يتغير، الجو من بلد لبلد بيتغير، المجهود اللي كان بيبذله العصفور قل. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني العصفور اللي عايش في دوله مثلا درجه حرارتها بتوصل ل 30 و35 درجه في الصيف، غير العصفور اللي عايش مثلا في اجواء في اوروبا، الجو ده غير الجو ده، فالمناخ اختلف بتاع الطائر. فديت اول نقطه. الثانيه المجهود اللي بيبذله الطائر قل. يعني ايه؟ يعني الطائر ابتدى يلاقي الاكل جاهز، ما بيبذلش مجهود عشان يدور على اكل، ابتدى يلاقي العش بتاعه جاهز، بيتنضف، مواد التعشيش بتتحط، التنويع في الغذاء اللي المربي بيعمله زي الفيتامينات والمعادن، خضروات وفواكه والخلطه المعتاده، القمح المنقوع المستنبت، عظم السيبيا، الكالسيوم، كل ده انت مهتم بالعصفور. فصحه العصفور ابتدت تبقى افضل، وابتدى ما يبذلش مجهود زي ما قلنا، فالعصفور بقى قادر على الانتاج طول السنه. ولكن انسب وقت زي ما قلنا هو الربيع. طيب المربي ابتدى يفكر ايه انسب حل نخلي دورة حياة العصفور دوت ماشية بانتظام، بحيث اني مجيش على صحة العصفور بتاعي ومهلكش العصفور بتاعي عش في التاني في التالت في جو حر مثلا، او في جو مش مناسب، تلاقي العصفور وقع منك، وتلاقي ابتدت المشاكل تظهر في العش، وتلاقي العصفور ابتدى يموت منك وما يكملش عشين ويموت، وتروح تجيب غير المشاكل اللي المبتدئ في تربيه الطيور بيواجهها. بدينا نعمل جدول دوري للشهور، وقلنا ان الشهور ديت هنشيل العشوش ونريح الطير بتاعنا، وقلنا ان الشهر ده هنبتدي نجهز فيه العشوش بتاعتنا عشان نركبها، هنبتدي نجهز الحاجه اللي هنخش بيها موسم الانتاج من حيث الاكل والغذاء اللي انا هوريها لك دلوقتي. هقول لك انا جبت ايه، واقول لك ايه المشتريات اللي انا احتاجتها عشان اخش موسم انتاج، وزي ما بقول لك الحاجات دي بابسط التكاليف. وقلنا ايه الشهور اللي الطائر يقدر ينتج فيها وبيكون الجو مثالي جدا جدا جدا. فتعالى كده نشوف ايه هي المشتريات اللي احنا عملناها، وازاي هنجهز العشوش بتاعتنا، وايه اللي هنعمله خطوة بخطوة علشان نوصل لأعلى معدل إنتاج ويكون موسم إنتاج خير على الجميع. أول خطوة بنعملها لو أنت عازل الطيور بتاعتك، عازل الذكور لوحدها والإناث لوحدها، طبعا في وقت الراحة بنيجي في وقت التجهيز دوت تبتدي تحط كل زوج في عين مستقلة، يعني كل زوج في قفص، دخل الزوج المتوالف الذكر مع الأنثى في العين الخاصة بيه. يبقى ديت اول نقطة بنعملها في التجهيز. النقطة الثانية هي تركيب العش، وطبعا قبل ما بنركب العش بنبتدي نطهر العش كويس وننضفه كويس ونجهزه ان احنا نحطه يكون نضيف. عشان نركب العش نضيف اول حاجة بنتأكد من نظافة العش، وبتجيب اكتوميثرين 5، ده دواء بشري وبيستخدم قضاء على الحشرات والفاش والكلام دوت. بنجيب بخاخة مية، تحط فيها ميه او لتر ميه،
وتحط غطا من الاكتوميثرين دوت عليه، وتبتدي ترش العش بتاعك من الداخل ومن الخارج، وتهتم طبعا زي ما قلنا بالنظافه عشان العش يركب يكون طبعا دوت امن جدا، مفيش اي مشكله منه اللي انت ترش عش قبل تركيبه. يبقى كده اول حاجه غسلنا الادراج كويس لو بلاستيك او لو كانت خشب، نضفناها كويس ورشينا الاكتوميثرين علشان نتاكد ان مفيش فاش او حشرات موجوده جوه العش في الفتره اللي انت ركنت فيها العش او في الفتره اللي انت كنت مريح الطيور. نيجي نجهز بقى من ناحيه الغذاء للطيور. اول حاجه هتبتدي تعمل جدول غذائي علشان تساعد الطيور في الفتره ديت ان صحتها تكون كويسه وتكون قادره على التزاوج. فزي ما انا هوريك دلوقتي الحاجات اللي انا جايبها. انا جبت قمح بليله علشان اعمل قمح منقوع للطيور، وجبت حلبة علشان اعمل حلبة مستنبتة للطيور، وطبعا خلطة الحبوب المعتادة بتاعتي البلكم والفلارس والدنيبة، وخلطة بذور الطاقة، ودي طبعا عاملين فيديو مفصل عنها داخل القناة، بجانب طبعا الخضروات اللي انا هقدمها، الجزر المبشور، الجرجير، الفلفل الالوان، الحاجات دي كلها مهمة جدا، الفواكه. جدول غذائي هيكون لامم مجموعة كبيرة جدا من المعادن والفيتامينات والأملاح المعدنية، طبعا بجانب عظم السيبيا أو عظم الكالسيوم لازم يكون متعلق داخل القفص باستمرار، ما شيلهوش أبدا. وجبة البيض بالبقسماط مهمة جدا. طيب أنا ليه جايب كميات كده، ليه مش جايب كميات كبيرة؟ الحاجات ديت ليها طريقة في حفظها، فلو أنت جبت كمية كبيرة ومعرفتش تحفظها كويس ممكن تفسد منك، ممكن تسوس وممكن تبوظ، فالافضل اللي انت تجيب على القد. طبعا انا جايب نص كيلو ونص كيلو مع الحبوب بتاعتي اللي هي المعتاده زي ما قلت لك. فالقمح دوت بيتنقع على قد الطيور بتاعتك مره في مره. تقدر تشوف الفيديو بالطريقه بتاعه القمح المنقوع داخل القناه، والحلبه المستنبته برضو طريقتها جوه القناه، والبيض بالبقسماط، كل الكلام ده بالتفصيل، مش عايز اللي انا اخش لك في تفاصيله لكن هو موجود داخل القناه. المهم اللي انت دلوقتي ابتديت علقت العشوش بتاعتك وحطيت كل زوج في قفص وابتديت تهتم بالنظافه، عملت جدول غذائي متضمن كل اللي انا بقول لك عليه دوت. يبقى انت كده ضمنت ان طيورك هتكون جاهزه للانتاج ويكون انتاجها قوي باذن الله، لانك قدمت كل حاجه الطير محتاجها وما اجهدتوش في التزاوج او في الركاد على البيض او في تاكيل الفروخ، لان الجدول الغذائي دوت بيساعد بشكل كبير جدا ان عصفورك يفضل بصحه جيده وما يتاثرش او بالمجهود اللي هو يعمله. النقطه حابب اكلمك عنها. طيب بالنسبه لو انت ما بتشيلش العش نهائي وانت بتنتج من الطيور طول السنه والدنيا ماشيه، الطيور فعلا بتنتج، ولكن بيفاجئ ان بعد فتره الطيور بتاعته بتجهد اجهاد كبير جدا، وممكن توقف انتاج او انتاجها يضعف، او تلاقي البيض ابتدى حجمه يقل او القشره بتاعته تبقى يعني رقيقه. كل الكلام ده بيحصل من كتر الانتاج، خصوصا في وقت الصيف بيكون في مشاكل كبيره جدا زي ظهور الحشرات والاجهاد الحراري على الطير. فلو انت عايز تنتج طول السنه وفر للطير بتاعك كل الفيتامينات والغذاء والمعادن اللي هو عايزها، وفر له الجو المناسب، درجه الحراره المناسبه، درجه الرطوبه المناسبه، وربنا يكرم هتنتج طول السنه او هتنتج في موسم الانتاج بس. لازم توفر للطائر احتياجاته والجو المناسب، واللي شايف حاجه صح بيعملها. احنا بنقول اللي علينا وانت تعمل اللي انت عايزه، ولكن تكون عارف ان كل حاجه ليها متطلباتها. في نهايه الفيديو اتمنى اكون قدمت لك المعلومه بصوره مفيده وبسيطه. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.